كوكو حبوباتي، السلام عليكم. بون، جيسبر تكونوا كامل بيان وانتم تشوفوا في هاد لا فيديو. الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن مكياج سموكي بني بجليتر. بون، اللي باغي تشوف هاد اللوك اللي غادي نخدمه تكمل لا فيديو. وتاني حاجة، هاد اللوك ديجا راني خادمته في اللايف في لاباج تاعي تاع الفيسبوك. دوك نخلي لكم لو لين تاعها في صندوق الوصف اللي باغي تتبع لي لايف تاعي. وغادي نعاودها لكم بروج على يكون نيود هكا باش يوالم كاع لي غو تاع اللي فيه. يعني اللي تبغي الروج على فونسي هذا ديره، واللي تبغي نيود دوك نخدم بيه دروك. دونك نتلاقاو في الفيديو. غون بيزو. وليت لكم حبوباتي. بون، راني خدمت لو تان تاعي، خدمت فون دو تان تبته. واللي راح باغي تشوف طريقه تطبيق كريم الاساس يعني الفون دو تان دوك نخلي لها لو لين تاني تاع الفون تاع الفيديو تحت. بون، انا دروك غادي ننتقل لا بودغ ليبر. سي بون، نقيت حوايجبي، نقيت كلشي. دوك نخلي لكم شاك ايتاب راه عندها فيديو تاعها تاع لي سورسيل وتاع تطبيق الفون دو تان. غادي ندي شويه تاع لا بودغ ليبر نثبت بها تحت عيني هكا باش نيفيتي اي كارثه تصرى. فوالا، من بعد شندير غادي ندير هنا باش من بعد كي ندير الكونتور تاعي يبان محدد. فوالا مون، ننتقلوا دروك للوك تاعنا. الحاجه الاولى اللي غادي نستعمل الكونتور تاعي، غادي ندي هاد لا كولور مارون. ما غاديش ندير لها شويه تاع زيت، غادي نخليها هكا ناشفه بانسو يكون بلا. غادي نستعملها كوم اون باز باش يبان اللون، يبان نقولوا فونسي شويه. شا غادي ندير، غادي نديره سالمون في الجفن المتحرك، ونطلع شويه منطقه كي ندير هكا كيما عودتكم شنديرو. باغ اكزومبل انا غادي نحل عيني تشوفيني شاف في المرايه وتحدي الكسرة تاع العين تاعك وراح كي تحديها تعاودي تبلعي وتطبقي. كيما مداري نستعمل الانتيسان. وعلاه توجور نقول لكم طلعوا شويه على الكسرة تاع العين باش عينك تبان شويه واسعه، سورتو اللي عينها مبطنه. انا شا غادي ندير، غادي نديره على شكل دائري شغل نص دائري. كملت لا باز تاعي، غادي نستعمل لا باليت تاع جاكلين هيل. غادي ندي هاد لا كولور المارون باش ندير نطبقها فوق لا باز اللي حطيتها في عيني افيك بانسو يكون كيما هكا فلافي شويه. نحطها على كامل اللون اللي حطيته. فوالا، لا كولور تاعه تجي بارزه توجور ميم سموكي. يعني لي في اي سموكو اي سموكي تبغوا تخدموه توجور ديروا له اون باز توجور. الا ما عندكش باليت تاع الاخر خدمي بالغوج اليف، خدمي ليسونسيال يكون تكوني دايره اون باز من تحت باش اللوك يبان فونسي، لا كولور تبان بيغمونتي.
شوفوا، يعني ما تعيا لا باليت تاعك تكون اوريجينال، مي السموكي اوبليجي يكون عنده اون باز. النوار ما كانش عندك استعملي لو جيل ايلاينر. عندك كريون يعني اللي تطراسي بيه عينيك، خدمي بيه هو ديريه كوم اون باز. يعني ليسونسيال تكوني دايره اون باز في الجفن تاعك المتحرك. بون غادي نكمل العين ونولي لكم. من بعد ما حطيت اللون تاعي غادي ندي هاد البانسو استومبير، يكون ماشي كبير بزاف وماشي مويا يعني صغير كاع، كيما هذا يجي مفروش. هذا تاع ريفولوسيون. بون ما فيش نيميرو، ماشي دايرين فيه نيميرو. ليسونسيال شا غادي ندير انا، غادي نستومبي طرف برك. وحاجه واحده اخرى لي فيه، ما تكبروش الدائره باش تستومبو، باش ما يتوزع لكمش اللون كاع للجفن ويخرج يعني عن السيطره كيما حنا نقولوا. دونك انت شديري غير بيد خفيفه، بيد خفيفه تقعدي تروحي وتجي تروحي وتجي حتى اللي تحسي باللي دمجلك شويه وما راهش مخطط. وفي الدمج ما ليقش كيما نقولوا تكرهي بالخف، الا تدي وقتك في الدمج باسكو الدمج يدي وقت بزاف. دونك لي قد تساح في لا كولور تبدي تروحي وتجي تروحي وتجي تروحي وتجي، ما تكرهيش وما تعييش. أه حتى اللي تحسي بلي سابو لا كولور ما وجدت لك. فوالا غادي نكمل عين زوجه نقول لكم. اي فوالا لي في بعد ما ستومبيت لا كولور تاعي غادي نعاود ندي في نفس الباليت، غادي ندي هاد لا كولور هادي مي نديها ابان، نديها بنفس البانسو لي ستومبي. كيما قلت لكم انا شي كسرة العين توجور كي تبغوا تخدموا فيها توجور تدو بانسو يكون شويه رقيق. دونك غادي نتبع وتحطوا غير ابان، يعني كيما قلت لكم ما تدوش كلها من الضربه الاولى بزاف باش ما تجيكمش صعيبه في الدمج تاعها. فوالا لي في بعد ما ستومبيت كامل العين في زوج نعاود ندي نفس الباليت. ندي هاد لا كولور الكلير وندمجها مع هاد الاورانج. البانسو يكون شويه كبير تاع دمج فلافي. هذا تاع زويفا نيميرو 228. انا شا ندي شويه منا شويه منا هكا ندمجهم في الحبه طابي نفس الشيء. وين ما تبدا وين ما تكنا لا كولور تستومبيها شويه. وتوجور السموكي في تبدي من تحت وتطلعي تشوفوا هكا. بون بعد ما كملت الدمج شا غادي ندير، نحكم بانسو يكون نقي ما فيه ولا لون. شا ندير ندمج الاطراف. تبغوا تدو لا كولور نقولوا كيما هذه بايزون تدو سيت كولور ولا هذه غير باش تتاكدوا باللي الدمج تاعكم سي بون راه بيان.
لا تدمجوا غير الاطراف كيما هكا، يكون نقي بيان سور ما فيه ولا لون. بون ابري شنو غادي ندير، غادي ندي لاكول تاع الجليتر سبيسيالمون بور الجليتر. جو سي با راهي تبان هكا ولا لا، هذه تاع نيكس. آه واللي ما عندهاش قلت لكم لاكول تاع جليتر تستعمل فيكساتور، مي هي دو بريفيرونس الا كيبغي يشد لك بيان، ياك الا كيبغي يشد لك بيان دو بريفيرونس تستعملي لاكول تاع لي فوسيل، تاع لي فوسيل وتكون بلون باغ اكزومبل كيما ديو. بون شندير نوزعه، نمسحه شويه بيان باش ما يطاشينيش، نوزع لاكول تاعي على كامل الجفن. من بعد ندي هاد لو غليتر، هاولي لا كولور تاعه كي دايره، نوزعه بانسو يكون باغ اكزومبل ندي هذا اللي قد تكون فرشه تاع دمج، سينو تنجمي تابليكي بيدك. فوالا نوزعه على كامل المنطقه اللي حطيت فيها لاكول تاعي. بون ديزولي لي في هنا اضطريت باش نسجل نكمل فيديو بلا هضره. دونك هنا ديت بعد ما حطيت الجليتر تاعي بلاصيت لي فوسيل وبدلت لي لونتي، ما عجبونيش الاولين، ما بانونيش شابين مع اللوك. ديت كريون بلون وسحت به عيني من تحت، درته في الخط تاع الرموش. من بعد غادي ندي لا كولور نوار، بانسو اللي تدرسي به حواجب ولا اي بانسو اللي يساعدك تنجمي تخدمي به. تبعت خط الرمش من تحت، يعني ما ديريش داخل عينك، انا درته من تحت. بون تابليكي كاع. من بعد غادي ندي لا كولور المارون اللي خدمت بيها لا باز كاع، يعني اللون البطل تاعنا تاع اليوم. من بعد ديت فرشة تكون صغيرة تاع دمج، بون هي الفرشة اللي تساعدك اخدمي بيها، ودمجت بيه لا كولور نوار اللي حطيتها. من بعد هنا ديت لون اللي فيه لمعة دوغي، حطيتها بفرشة تكون صغيرة تاع دمج، ولا اي فرشة عندك تنجمي تحطي بيها ولا بيدك، ولا يعني ما كاش كاع اي مشكل. حطيتها في العظمة تاع الحاجب باش يعطي لمعة واضاءة. من بعد ديت الغسيل تاعي من عند روبي روز اللي لقيته داقه وكاليته، يعني ما كنتش نقارح فيه كاع كيما هاك. درت الرموش السفليه. من بعد غادي ندي سالمون لو برونزور، ما استعملتش الكونتور لي في باسكو ديجا هذا اللوك سموكي وثقيل، دونك دو بريفيرونس تستعملي غير البرونزور قد ما تدفي وجهك وتبيني شويه الملامح تاع الوجه سيتو.
من بعد حددت فيه شويه بالبرونزر تاني. بون لي في ان شاء الله بالك بروشين فيديو يكون على طريقه وضع الكونتور هكا باش كل ايطاب تجيكم سهله وتفهموها بيان. من بعد غادي ننفض كاع لا بودغ ليبر تاعي وندي الفراجو. غادي ندير خليط بين هاد دو كولور ونحطها. غادي نستعمل دروك الهايلايتر تاعي. غادي ندي هاد لا كولور دوري نحطها في البلايص اللي راني باغيه تكون فيهم اضاءه. بون هنا وصلنا لي ليفر. غادي نستعمل هاد الكريون من فلورمار. غادي نحدد به الشفاه تاوعي. هاد الايطاب لي فيه اللي عندها كيما نقولوا عندها شواربها يكونوا صغار. دونك دي بريفيرونس تدي كريون يكون مايل للمارون باش ديري كي الكونتور للفم. من بعد تطراسي سالمون بالروج عليف ولا بليبستيك اللي يكون عندك. غمقت الجوانب ودرت كيما هاك. بون تاني غادي اي حاجه ندير لكم فيديو عليها باش تفهموها ايطاب باغ ايطاب باش لا بروشين فوا نولي نخدم لكم غير لوك تاع العينين هكا باش ما نطولش عليكم. واستعملت مون ليبستيك بريفيري نيود. نصح به لي في ليبرو حاجه سامبل. اللي باغيه تشوف لو نون تاعه والنيميرو تدخل في الفيديو تاع مشتريات الماكياج تلقاه تما. اي لا فان لو فيكساتور بلا ما تنسيه. فوالا لي في هذا هو اللوك فينال. نورمالمون ما كاش ديفيرونس كبيره بينه وبين اللوك اللي خدمتها لكم في اللايف سالمون لو روج عليف. بون خلوا لي في لي كومونتير تحت وين اللوك اللي عجبكم اي روج عليف يعني الا كان مع النيوت ولا مع الفونسي. تهلاو لي في روحكم. كون بيزو باي باي.